انا ما عمري شكيت في الحب ديالي ليك، كنت كنشوفك ملجئي، كنت كنآمن بك في وسط عالم كيخوف. كنقول الا كان شي حد كيستاهل النضال راه حبك. ولكن مع الوقت الثقة بدات كتهرس، ماشي ضربه واحدة ولكن بشوية بشوية، بحال شي كاس كيتشقق بلا ما يحس. كنحاول نغطي، كنقول يمكن غير وهم، يمكن غادي ترجع الثقة، يمكن كنخربق. ولكن واش كاين حب بلا امان؟ الحب عنده جوج رجلين، وحده سميتها الثقة والثانية الاحترام. نهار طاحت وحده فيهم حسيت العلاقة ولات كتجر راسها بصعوبة، وانا معاها كنسكت وكنكابر. انا ماشي كنلومك، يمكن حتى انا غلطت، يمكن انا سكت بزاف، ولكن الصمت ما كيصلحش في الحب، واللي بينا ما بقاش كيعيش غير كيتنفس بالعافية. انا باغي كنحبك، ولكن ما بقاش فيا اللي نحب، وانا خايف وانا شاك وانا كنحاول نصلح بوحدي. في الحقيقة عييت، ماشي من حبك ولكن من الحرب اللي كنخوضها مع قلبي كل مرة كيتفكرك. والسؤال اللي باقي ما لقيتش ليه جواب، واش يمكن يرجع الحب يوقف الا فقد الارض اللي واقف عليها؟ تهلا.